أكرم خلق الله على الله صلى الله عليه وآله وسلم، فينفتح لك بهذه الصلاة وصلة، ينفتح لك بهذه الصلاة. إذا انفتح باب الصلاة على رسول الله، اعلم أنك أصبحت من أصحاب الصلة برسول الله. هذه الصلة تتفاوت. بعض الناس بيدخل في الشفاعة، طيب واللي بيصلي على النبي أكثر ممكن يدخل تحت اللواء. طب واللي بيصلي على النبي أكثر ممكن يكون على الحوض، مش يشرب، يسقي، نائب عن رسول الله في السقيا. طب واللي بيصلي على النبي أكثر ممكن يكون في منبر النور. طب واللي بيصلي على النبي أكثر ممكن يكون في أول الصفوف. طب واللي يصلي على النبي أكثر يكون في مجلس الحبيب الأعظم في أرض المحشر. واللي يصلي على النبي أكثر يكون يسمع حمده على الله في أرض المحشر. واللي يصلي على النبي أكثر يكون من أول الوفود معاه إلى الجنة. وهكذا كلما صلى الإنسان على رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت وصلة أقوى ووصلة أرجى ووصلة أعلى. فما بالك إذا عظمت هذه الصلوات على النبي عليه الصلاة والسلام، كيف تكون وصلتك به في الدنيا، كيف تكون حالتك معه بالدنيا. هذا يدخلك إلى ميدان آخر. أنت بديتها صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام ولسانك يصلي عليه، بعد شوية تفاعلت أعضائك وأصبحت خواطرك تدخل في معاني وصلة. هنا يصبح لك كما يقول أهل الله وصل برسول الله، بصير عندك وصال. يعني بتصير أنت تصلي على سيدنا النبي تشعر بحلاوة، بتصير أنت بتصلي